يلا جاي بابا جاي. السلام عليكم. هذه منطقة في دوبلن يقال لها Blackrock، اسمها Blackrock. هذه parking هنا. Blackrock دوبلن. ما شاء الله. هاي Blackrock يا محمد. بلا هاي بابا، هاي Blackrock. شو هذا؟ شو هذا؟ هذا غراب بابا، غراب. أما بيطير؟ هذا غراب، إيه طير هيك. شلون هي يطير؟ بيطير هيك، طير هذا. هذا طير هيك. شو هذا غراب بيتعرش على الشجرة هيك. عبد الرحمن وعلى المي. ابو احمد اطلع من عندك، اطلع لعندي، يلا بكر اطلع لعندي، عايشة اطلع لعندي.